السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتي قناة جاد. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم واحد الوصفة فعالة جدا للسعال او الكحة عند الاطفال وحتى حتى الكبار بطبيعة الحال. كتهدن والله العظيم الا لقيت عندها راحتي واحد الدرجة ما تصوروش. وصفة طبيعية 100%، يعني كتهنيك من لي زونتيبيوتيك بمره صافي، ما تبقاش تعاودي تفكري انك تمشي للصيدليه. مع هذا الفصل هذا كما كتعرفوا كيكون بارد وهذا كنتعرضوا بزاف للنزلات ديال البرد، وكما كتعرفوا وليداتنا كيمشيو للمدرسه صدرهم كيعمر بالبرد داك يعني كيتمرتوا كما كنقولوا في هذا الفصل هذا. هاد الوصفه اللي غادي نعطيكم ان شاء الله غادي ترحموني عليها، وما نظنش شي واحد ما غاديش يلقى عليها راحته. غير جربوها وديروا النيه وباذن الله ان شاء الله غادي تهنوا من الكحه. المهم بلا ما نطول عليكم، الوصفه هي عباره على عود النوار او المسمار او القرنفل، يعني كل واحد شنو كيسميه. راه موجود عند العطار بكثره. لا تقولوا له عود النوار، اكيد راه ما نظنش شي واحد ما كيعرفوش، كنا كنستعملوه. المهم كنحتاجوا ليه كاس ديال الماء طايب و14 حبه ديال عود النوار. كنحيدوا لهاديك الراس الفوقاني كما كتشوفوا راه دغيا كتفرتت. كنخليو غير ديك النجيمه صافي. كناخذوا كما قلت لكم كاس ديال الماء طايب و14 حبه ديال عود النوار. كنديروها في القريعه في ديك قريعه الزاج، وضروري نسدو عليه، ما نخليوش الكاس هكاك عريان اولا، ضروري نديرو في قريعه الزاج تكون نقيه، اكيد غتكون نظيفه. كنديرو فيها داك الكاس د الماء طايب ودوك 14 حبه ديال عود النوار، وكنسدو عليها كنخليوها ليله كامله حتى للصباح ان شاء الله. كنصفيوها وكناخذوا داك الكاس ديال الماء كيكون طلق فيه عود النوار، كيكون اللون ديالو في الاصفر، يعني كيكون قهوي مفتوح. المهم كنصفيوه، كناخذوا داك الكاس كنشربوه على الريق، وكنردوا بلاصتو تاني نفس العمليه كاس د الماء طايب و14 حبه عود النوار. كنسدو عليهم في القرعه، كنخليهم حتى الليل تاني. ملي كنبغيو نعسو كنصفيوه تاني وكناخذوا داك الكاس د الماء. سواء للصغار او للكبار استعملوها، والرحمه سيدي ربي والله العظيم الا الرحمه لقيت عندها راحتي لواحد الدرجه ما تصورش. وقلت اكيد غنشاركها مع حباباتي باش ياخذوها، وان شاء الله الله يشافي كل ما هو مريض يا ربي.